جايب مدبل يا خز من اول لفه. كحلت يا زلمة، قول انك بتعرف تلعب شغل بنانير. ورز رز رز وهيو هيو الخز، الرز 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 وهيو هيو الخز، والرز الرز الرز وهيو. شرب شرب. شو هالولدنه هذه قاعدين لي شغل شده، خز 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 هيو هيو الخز. يا زلمة الناس في ايش؟ الدنيا مولعه وانتم بتتهبلوا شغل اولاد صغار. احكوا حكي مفيد. لسه محمد صلاح بالحفله ببربول؟ والله ببربول بده يغير الموضوع. خز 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 هيا هيا خز رز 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 هيا هيا يا خالد.